بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، رب العرش العظيم، رب العرش العظيم، رب العرش العظيم أن يشفيك، أن يشفيك. أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، رب العرش العظيم، رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك.